هل تخيلت يوماً شكل الحياة رأساً على عقب؟ تجربة فريدة يوفرها المنزل المقلوب في كوالالمبور بماليزيا. صمم هذا المنزل ألكسندر يي عام 2012، فجعل كل ما بداخله عكس الطبيعة. كل شيء مقلوب رأساً على عقب، من غرف النوم والمعيشة والمطبخ. ولإضفاء المزيد من الإثارة، تم رسم النوافذ بحيث تظهر المناظر الطبيعية الرائعة مقلوبة أيضاً. يستغرق التجوال فيه مع التقاط الصور من 30 دقيقة إلى ساعة كاملة. أما السبب وراء بناء هذا المنزل فهو إيصال رسالة للعالم بضرورة المحافظة على البيئة. إذ قال ألكسندر: إن واصلنا استغلال مواردنا الطبيعية بالشكل الحالي، فعاجلاً أم آجلاً سنجد عالمنا مقلوباً. أسرع طريقة لزيارة المنزل المقلوب عبر القطار حتى الوصول إلى برج منارة كوالالمبور، وسعر تذكرة الدخول $4 للكبار و$3 للصغار. كما يمكن الاستمتاع بالمنطقة المحيطة به من جبال وحدائق. تعتبر أجواء كوالالمبور معتدلة ومناسبة للزوار في جميع أوقات العام. فهل تستطيع فعلاً تحمل رؤية كل ما يحيط بك بالمقلوب؟